عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم بهذه الحلقة رقم 673 من برنامجكم لحظات قرآنية. وفي هذه الحلقة وما بعدها سنتعرض بقى لصلاة الجمعة تاريخيا، أو بعنوان بقى التواتر الشيطاني في صلاة الجمعة في لمحة تاريخية. احنا طبعا قلنا قبل ذلك ان الله سبحانه وتعالى يعني حين تعرض لصلاة الجمعة في سورة الجمعة لم يكن ليشرعها، وإنما كان تعليقا على حدث وقتها، حين يعني بعضهم تكاسل عن صلاة الجمعة. وإحنا طبعا نعرف أن يوم الجمعة سمي بيوم الجمعة عشان خاطر صلاة الجمعة. فحين انفض الناس عن النبي وهو يخطب في صلاة الجمعة وتركوه قائما نزلت هذه الآيات. لكن هي صلاة الجمعة موجودة، يوم الجمعة موجود إلى آخره، والله سبحانه وتعالى ذكر يومين من أيام الأسبوع، يوم الجمعة ويوم السبت. احنا سنعيش يعني في هذه الحلقة مع لمحات من الطبقات الكبرى لابن سعد عن صلاة الجمعة. يعني هذه اللمحات طبعا هي روايات تاريخية، قد تكون صادقة وقد تكون كاذبة، لكن حين يذكر فيها النبي يبقى نحن لا نؤمن بهذا. لكن الروايات التاريخية كتاريخ عن الجماعة الخلفاء أو غيره، ده يعني موضوعات تاريخية، حتى إذا كانت حقائق تاريخية وصحيحة فهي حقائق نسبية وليست داخلة في الدين. فأول حاجة ابن سعد بيتكلم مثلا عن القدوم صلاة الجمعة، فيذكر أن عسيب مولى النبي أو خادمه كان يقول: من كان منكم صحيحا يقدر على المشي الجمعة فلا يدعها، فإنها فريضة كفريضة الصلاة كفريضة الحج. يعني بينسب ابن سعد في الجزء السابع من صفحة 42 أن عسيب اللي هو قال لك ده كان مولى النبي كان بيقول الكلام ده. وبيذكر برضو حادثة تاريخية وديت موجودة بقى في ابن سعد وفي الطبري وغيره، إن الخليفة الأموي سليمان بن عبد الملك لبث ثيابا خضرا من حرير ونظر في المرآة، وكان طبعا شباب في الوقت ده، فقال: أنا والله الملك الشاب، وخرج يصلي وصلى ومات بعدها مباشرة. دي حادثة تاريخية مشهورة في الجزء السابع الجزء الخامس من ابن سعد في صفحة 247 وفي الطبري وفي ابن الأثير وغيره. واحنا حققنا هذا في مقال لنا بعنوان التحقيق في جريمة حدثت سنة 99 هجرية. الراجل ده اللي هو خليفة سليمان بن عبد الملك وكان بيهتم بالصلاة، بص نفسه في المرآة وتجهز بقى، ما هو طبعا عارف ان صلاة الجمعة هي حفل تكريم له هو، ولك يعني أنا والله الملك الشاب. وبعدين بعد كده مات، ويعني كانت مؤامرة بالسم عليه كما يعني حققت في الحادثة التاريخية ديت في المقال. لكن اللي يهمنا من هنا ان هو راجل راح يصلي ومهتم بمظهره لأن الناس تنتظره. واحنا قلنا طبعا ان يعني صلاة الجمعة تحولت إلى غرض سياسي مع السلطان أو ضد السلطان القائم. عن وقت صلاة الجمعة خبر بيذكره ابن سعد ان النبي انه صلى خلف النبي في صلاة الجمعة، وقالت خطبة النبي وصلاة قبل نصف النهار، وصلى خلف عمر فكانت خطبته وصلاته قبل نصف النهار، وصلى خلف عثمان فكانت خطبته وصلاته قبل الزوال. يعني هنا بقى في التوقيت واحد يقول لك ان الخطبة في نص النهار اللي وقت الظهر، واحد يقول لك ان هي قبل المغرب يعني قبل ان تزول الشمس وتقترب، يعني واحد بأخر اللي هو عثمان. يعني يبقى على كده انا بقى ان عثمان بن عفان هو اول واحد بدأ في تأخير الصلاة. وطبعا هو عثمان أموي، والجماعة الأمويين اللي بعديه عملوا نفس الكلام فقالوا عنه انهم اماتوا الصلاة بالتأخير. عن هيئة صلاة الجمعة الأخ ابن سعد بيذكر إن أحنف بن قيس كان زعيم قبيلة بني تميم، إنه كان يكره أن يتخطى رقاب الناس قبل خروج الإمام يوم الجمعة.
ومع ذلك أن صفوف المصلين في الجمعة كانت تتكاثر في وقت مبكر، بحيث أن زعيم قبائل بني تميم لا يستطيع الوصول إلى الصف الأول الذي يعني يليق بمقامه إلا إذا تخطى الصفوف، وكان لا يفعل ذلك. وقال عمر بن عبد العزيز أنه اشترى بالصحابي عصا معه في صلاة الجمعة حيث كان يخطب الناس، ويقول لك وكان إذا قعد للتشهد في صلاة الجمعة وعرض تلك العصا على فخذه حتى يسلم، يروح حاططها على حتى يسلم. وكان إذا صلى أمر بعض الحرس أن يقوموا على باب المسجد ولا يمر عليهم رجل قد صفف شعره إلا جزوه له. يعني بعمل حرس، وأي الحرس اللي يشوف واحد شعره طويل يقوم يقصوه. يعني كان يعتبر يعني تصفيف شعر الرجال مكروها. وقال عن خطبة الجمعة أن عمار بن ياسر في خطبة الجمعة كان اقتصر على قراءة القرآن، وقال لك كان إذا خطب الجمعة قرأ سورة ياسين. طبعا هو النبي كان يصلي يخطب الجمعة بالقرآن. وطبعا عمار كان والي على الكوفة في خلافة عمر بن عبد الخطاب، وعشان كده لأن خطبة الجمعة كانت مجرد قراءة سور من القرآن، فكانت الخطبة يعني قليلة، وكانت الصلاة يعني قليلة الوقت. وعمار بن ياسر قال نهانا رسول الله أن نطيل الخطبة في الجمعة. ده الكلام اللي بيقوله ابن سعد. وفي رواية متكاملة عن عمر بن عبد العزيز بقى لما كان بيخطب بقى بغير القرآن. ابن المهاجر يقول رأيت عمر بن عبد العزيز يخطب يوم الجمعة خطبتين ويجلس ويسكت فيها ثلاثة، يخطب الأولى جلسا وبيده عصا وقد عرضها على فخذيه، يزعمون أنها عصا رسول الله، فإذا فرغ من خطبته الأولى سكت، قام في خطبته الثانية توكأوا عليها، فإذا دخل في الصلاة وضعها إلى جانبه. يعني هو بقى تركيز هنا على العصاية، هنا ولا هنا ولا هناك إلى آخره. هو عن الإنصات للخطيب. هو الواجب شرعا إذا تلي القرآن أن يكون الإنصات للاستماع للقرآن كده. الله سبحانه وتعالى يقول وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. لكن لما تحولت الخطبة بقى إلى منشور سياسي في خدمة السلطان، فابتدوا بقى يلزمون الناس بالاستماع إلى ما يقال. فبقى حكاية بقى إذا قلت لصاحبك الإمام يخطب يوم الجمعة أنصت فقد لغوت، ده بدأ بها جاءت في تاريخ ابن سعد، وذكرها مالك في الكلام بتاعه. وده كله علشان خاطر إلزام الناس أن يستمعوا إلى الهجص الذي يقال في خطبة الجمعة، يعني الهجص الشيطاني في خطبة الجمعة الشيطانية في مساجدهم الشيطانية. وبعدين بعد كده بقى كانت السيطرة التامة على صلاة الجمعة منذ العصر العباسي، و إلى درجة أن يعني الخليفة المأمون كان راجل مشهور بالتفتح يعني شوية، وراجل كان مثقف، طبعا مع التحفظ على اللي عمله في موضوع خلق القرآن يعني، والزام الناس بالرأي بتاعه يعني. لكن في خبر بيقول ان هو عايز يتسلى بالتلاعب بخطبة الجمعة، وكان كان صديقه المؤرخ الواقدي اللي هو ابن سعد كان كاتب الواقدي. فالواقدي من كبار المؤرخين كان موجود في العصر ده. فالمأمون عشان خاطر يعني يتسلى فأمر الواقدي أن يؤم الناس في صلاة الجمعة وأن يخطب فيه. والواقدي رفض لأنه لا يحفظ سورة الجمعة، وكانت بقى من العادة قراءتها في الصلاة. فحاولوا معه أن يحفظ سورة الجمعة فما استطاع حفظها. ده اللي ذكره ابن الجوزي في تاريخه المنتظم الجزء العاشر صفحة 171. وفي المنتظم برضو ان في العصر العباسي المتأخر اشتهر احمد بن محمد حفيد الخليفة المهتدي بالله بانه خطيب في اكبر جامع في بغداد اللي هو جامع الخليفة المنصور، وقال لك انه ظل يخطب في خطبة واحدة لا يغيرها من سنة 386 لغاية مات سنة 418. وقال لك ان هي خطبة واحدة لا تتغير، ومع ذلك فكان كل الناس لما يسمعوها كل اسبوع يضجون بالبكاء. حاجة تضحك. وطبعا لأن خطبة الجمعة يعني خطبة سياسية وتخضع إلى يعني هوى السلطان،
وأصبحت وظيفة. فكان بقى كتابة خطبة الجمعة وسيلة من وسائل الارتزاق. فبعض الناس كان بقى يكتب خطبة الجمعة لنفسه، ويكتب خطبة الجمعة للتانيين وياخد عليها أجر. ومنهم بقى واحد زي مسلم المقري وغيره يعني. وبعدين في العصر العباسي الثاني تحولت المساجد إلى مساجد أيديولوجية في الصراع بين السنة والشيعة، وده بيخطب ضد الشيعة وده بيخطب ضد السنة إلى آخره. وبعدين يعني أحاديث بتنقل هنا وأحاديث بتنقل هناك، وده اللي هو يعني ما غلب في التاريخ لخطبة الجمعة في هذا الوقت. يعني هذه لمحة عن تواتر الشيطاني لخطبة الجمعة في المساجد. اهلا وسهلا بكم احبابي ونرجوكم على القران في قناه اهل القران فوق اهل القران تنسوا المشاركه بالشير واللايك، وعليكم السلام.